والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته من بعده إلى يوم الدين، ثم أما بعد. في البداية أتقدم بخالص الشكر إلى معالي الوزير فضيلة الشيخ السيد سعيد الحسن شاه حفظه الله على هذه الدعوة الكريمة التي وجهها إلى البعثة الأزهرية لزيارة هذه الجامعة المباركة. وأتكلم عن تجربتي الشخصية قبل 6 أعوام في باكستان. أنا في باكستان قبل 6 أعوام، فأقول أنني في وطني الثاني باكستان، وبين أهلي حقيقة ما وجدنا من أهل باكستان إلا كل خير، والتمسنا فيهم الأدب الذي هو باب كل خير. قال صلى الله عليه وسلم: أدبني ربي فأحسن تأديبي. فالأدب فخر، وهذا الأدب وجدناه في أهل باكستان. أما عن علاقات الأخوة بين جمهورية باكستان الإسلامية وجمهورية مصر العربية فهي قديمة قبل تأسيس باكستان، ونذكر منها نماذج سريعة. مثلا أن القائد محمد علي جناح رحمه الله تعالى زار شيخ الأزهر قبل تأسيس باكستان في عام 1946، وكان فضيلة الشيخ مصطفى عبد الرازق، وقدم له الدعم المعنوي في إنشاء هذه الدولة المباركة. الأمر الثاني الذي يدل على علامات المحبة والعلاقات الثقافية والعلمية بين جمهورية مصر العربية وباكستان تلك البعثة الأزهرية التي انتشرت في ربوع باكستان في الجامعات والمدارس. وحقيقة أسمع كثيرا من أهل باكستان الأوفياء أنهم تعلموا العربية على أيدي أساتذة من جامعة الأزهر الشريف. الأمر الثاني، هناك بعثات الدعاة والقضاة إلى جمهورية مصر العربية، بالإضافة إلى هذا الطلاب الباكستانيون الذين يذهبون إلى مصر للتعليم في جامعة الأزهر الشريف ودراسة الكتب والمناهج الشرعية على المناهج الوسطية والاعتدال، لا إفراط ولا تفريط، لا تشدد، لا غلو، لا مغالاة. والغلو نحن مأمورين، بل حذرنا القرآن من الغلو في الدين. والله سبحانه وتعالى أنزل على رسوله صلى الله عليه وسلم قوله: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. فالاختلاف سنة، فالعالم الذي يعتقد أن الاختلاف سنة إلهية، الله سبحانه وتعالى الذي أرسل رسوله صلى الله عليه وسلم أنزل عليه في القرآن: ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم. الاختلاف سنة إلهية قائمة إلى قيام الساعة. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم علمنا الأدب مع الله سبحانه وتعالى ومع الناس. ومن جملة هذا الأدب الذي نتعلمه علاقات الأخوة بين المسلمين جميعا، والتي تجلت في أسمى معانيها
بين جمهورية مصر العربية وجمهورية باكستان الإسلامية، وهذه العلاقة لها جذور. أشهر مشايخ الأزهر الشريف زاروا باكستان. الشيخ جاد الحق علي جاد الحق الإمام الأكبر زار باكستان. الشيخ محمد سيد طنطاوي شيخ الأزهر زار باكستان. الشيخ أحمد عمر هاشم زار باكستان. فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب شيخ الأزهر الحالي حفظه الله تعالى زار باكستان، وعمل في الجامعة الإسلامية العالمية عميدا لكلية أصول الدين قبل أن يتولى الإفتاء ثم المشيخة. أقول إننا والحمد لله تعالى نتفق في الرأي على المنهج الوسطي في الدراسات الإسلامية، لأن الإسلام دين الوسط، والوسط هو بين طرفين كليهما مر. الإفراط لا يحبذ والتفريط ممقوت، فالوسطية هي التي نتشبث بها في مناهجنا الدراسية في الأزهر الشريف. وأتفق مع معالي الوزير فيما قاله حول الاعتدال والتسامح والرحمة والمحبة، وهذا هو ما يدعو إليه الدين الإسلامي الحنيف. المحبة والتسامح والرحمة أساس كل شيء في هذا التعامل. الله سبحانه وتعالى يقول: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم، ولا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى. فإذا أيقنا جميعا بهذه الأمور وهذه المقاصد ما اختلفنا في أي شيء. الأمر الذي ذكره معالي الوزير فيما يتعلق باللغة العربية، حقيقة هذا القرار الذي اتخذه البرلمان الباكستاني بنشر اللغة العربية أو تعليم اللغة العربية في مدارس وجامعات باكستان، هذا قرار أسلج صدورنا ويجعل المهمة على الأزهر الشريف أكثر. إن شاء الله تعالى يكون هناك الدعم لهذه المبادرة إلى أن تخرج إلى النور بإذن الله تعالى. الأمر الثاني هو المعهد الأزهري. حقيقة هذا المعهد في هذه الأيام يعرض على فضيلة الإمام الأكبر الأستاذ الدكتور أحمد الطيب حفظه الله، وهناك خطوات جدية في إعادة فتح هذا المعهد مرة أخرى بمراحله الابتدائي والإعدادي حتى الثانوي. لكن الجديد اليوم، وهذا الذي حقيقة أدهشني، هو طلب معالي الوزير بنقل هذا المعهد من إسلام أباد إلى لاهور، وله وجهة نظره في هذا. فلاهور هي عاصمة الثقافة والكثافة السكانية وما إلى ذلك، فإن شاء الله تعالى هذه الوجهة تنقل إلى فضيلة الإمام الأكبر، وإن شاء الله تعالى تجدون منا كل خير. وقد يكون كما ذكر الشيخ الراسخ، نسأل الله تعالى أن يكون هناك فرع في إسلام أباد وآخر في لاهور، فهذا يكون من الجمع بين الحسنيين إن شاء الله تعالى. ونشكركم جميعا في نهاية هذا اللقاء على حفاوة الاستقبال وعلى دعوة معالي الوزير حفظه الله تعالى، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله.